السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شلونكم متابعيني؟ إن شاء الله يا رب كلكم بخير وصحة وعافية. رجعنا اليوم بوصفة سهلة وحلوة، طريقة تلوين مبروش جوز الهند بألوان كلش حلوة وتجنن. بسم الله الرحمن الرحيم. هنا شوفوا بنات، عندنا هاي المبروش جوز الهند وعندنا هذه الألوان، عندنا الأصفر والوردي والأخضر. عندنا بنات هاي المرشة نحتاجها، وعندنا هاي الصينية حتى نخلط بيها. طريقة كلش سهلة وحلوة، ابقوا ويانا وشوفوا. بسم الله الرحمن الرحيم. بنات شوفوا راح نبدي هنا باللون الأخضر. اللهم صل على محمد وآل محمد. ناظفنا مبروش جوز الهند وراح نضيف عليه اللون. اللون انتم تتحكمون بيه، تكثروا او تقللوا، لكم حرية الاختيار. وهنا راح نخلطه بهذا الشكل. ما شاء الله تبارك الرحمن، يعني يطلع لونه كلش حلو. اللهم صل على محمد وآل محمد. هنا راح نضيف عليه المي. ما شاء الله تبارك الرحمن، شوف شلون طلع لونه، ما شاء الله تبارك الرحمن. نرجع نخلطه. ما شاء الله بنات، هاي ألوان غذائية مو صناعية، وانتم تقدرون يعني تتحكمون بأي لون تردوه، يعني تكثرون اللون، أقصد الصبغة، أو تقللوها، لكم حرية الاختيار، وأي لون موجود عندكم. ما شاء الله تبارك الرحمن. شوف بنات ما شاء الله، نرجع نخلطه بهذا الشكل حتى يتجانس كله. ما شاء الله تبارك الرحمن، طلع لون أخضر كلش حلو. شوف بنات، هنا كمل اللون الأخضر. راح نكمل باقي مبروش جوز الهند بنفس الطريقة. هنا بنات شوفوا عندنا هذا اللون الوردي. اللهم صل على محمد وآل محمد. شوف بنات نخلطه، نخلط مبروش جوز الهند ويا اللون اللي نريده، وبعدين نضيف عليه المي. يعني ما شاء الله تبارك الرحمن. لون كلش حلو، شوفوا ما شاء الله تبارك الرحمن. اللهم صل على محمد وآل محمد. ما شاء الله تبارك الرحمن. طريقة بنات كلش سهلة وبسيطة، من أي لون موجود عندك بالبيت تقدرين تلونين مبروش جوز الهند عدة ألوان. ما شاء الله تبارك الرحمن. هنا كملنا اللون الوردي، وراح نبدي باللون الأخير اللي هو الأصفر. اللهم صل على محمد وآل محمد. شوفوا بنات، ما شاء الله تبارك الرحمن. اللهم صل على محمد وآل محمد. شوف بنات، بهذا الشكل نخلط مبروش جوز الهند ويا الصبغة، وبعدين نضيف عليه المي. ما شاء الله تبارك الرحمن، اللون يجنن. نرجع نخلطه. ما شاء الله تبارك الرحمن. ما شاء الله تبارك الرحمن. وإن شاء الله يا رب تعجبكم هاي الطريقة وتجربوها. اللهم صل على محمد وآل محمد. هنا بنات شوفوا هاي الألوان، ما شاء الله تبارك الرحمن، ألوان كلش حلوة وزاهية. ولهنا بنات وأقولكم مع ألف ألف سلامة، أترككم في حفظ الرحمن.